السلام عليكم، وكنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادا نشارك معكم أسرع وأسهل حلوى دوز أتاي بدون دقيق وبدون زبدة وبمذاق البرتقال، وكتجينا هشيشة وبنينة بزاف. يمكن ليك تحضريها حتى لآخر لحظة. خديت إناء اللي غادا نوضع فيه واحد القبيصة ديال الملحة وزوج بيضات، كأس ديال العنبة ديال سكر حبيبات. غادا نخلط هاد المكونات مزيان بالفوي. ودابا غادا نضيف كأس ديال العنبة ديال زيت المائدة، وفي هذه المرحلة هذه خصني نخلط مزيان باش يزيد يذوب لي هذاك السكر، وفي نفس الوقت بغيت هذا الخليط يزيد يخفف ليا. ودابا غادا نضيف كأس ديال العنبة ديال عصير البرتقال، والقشور كذلك ديال البرتقال، وغادا نضيف كيس ديال الفاني. هانتوما اخواتي ما بغاتش تحل ليا حيت يديا فازقن فيهم الماء، صعوبة باش تحلات. ودابا غادا نزيد نخلط مزيان بالفوي. من بعد ما خلطت هاد المكونات دابا غادا نضيف 4 الكؤوس ديال العنبه ديال السميده. انا هنايا غادا نستعمل السميده غير البيضه، ماشي السميده ديك الصفراء. يعني حتى هي كتجي بها هاد الحلوى رائعه. يمكن لكم يعني السميده اللي عندكم حضروا بها. غادا نضيف السميده تدريجيا كاس بكاس، يعني كل كاس غنضيفو ونخلط، ونضيف الثاني يعني 4 ديال الكيسان ديال العنبه ديال السميده اللي استعملت. دابا ضفت 2 كؤوس وغادا نضيف كذلك الكأس الثالث. ودابا غادا نضيف الكأس الأخير اللي هو الرابع. ودابا غادا نضيف الخميرة الحلويات. عندي هنا 2 أكياس ما يعادل 16 غرام. بالنسبة للخميرة الحلويات دائما نخليوها حتى للآخر في هاد الحلوى هادي. ودابا غادا نخلط مزيان. واحد الملاحظة اخواتي، انا يعني بالنسبة للسميدة كاينه اللي كتشرب وكاينه اللي ما كتشربش. كيف ما شفتوا انا هاد الخليط استعملت فيه 4 الكؤوس ديال السميده، جاو نيشان. بالنسبه لكم من بعد ما غتخليو هاد الخليط يرتاح لكم واحد نصف ساعه، الا شفتوا هاد الخليط ما شرب لكمش، يعني هاد السميده ما شربات لكمش، حاولوا تزيدوا واحد مقدار نصف كاس ديال السميده. يعني ما تستعملوهاش وكي تكون مطلوقه بزاف. انا ما زدتش حيت شربات لي شويه، والقوام ديالها من بعد يعني غادي تشوفوه كيكون يعني
مرخيش شويه. الا نتوما بقات لكم يعني مطلوقه بزاف، حاولوا تزيدوا شي نصف كاس ديال السميده. غادا نخليها ترتاح واحد نصف ساعه، ودابا غادا ندوز باش نشكلها من بعد ما ارتاحت واحد نصف ساعه. عندي هنايا كاوكاو اللي سبق لي حمرته واحد شويه وهرمشته، وعندي كذلك القليل ديال الماء اللي غادا نبقى نفزك الاصابع ديالي باش ما تلصق لياش السميده فيهم. يعني القوام ديال هذا الخليط خصو يكون يعني ما يكونش قاصح وما يكونش مطلوق، حيت الا كان مطلوق ما غاديش يساعدكم نهائيا. كما سبق لي قلت لكم، الا بقى القوام عندكم مطلوق حاولوا تزيدوا شي نصف كاس ديال السميده. غادا نبدا ندهن الاصابع ديالي بالماء كيف ما شفتوا، وناخذ القياس اللي انا باغا. يعني الحجم كيبقى لكم الاختيار، سواء بغيتوا تصغروا ولا تكبروا. وبمجرد ناخذ ونشكل على شكل كويره، نحاول نحطها فوق داك الكاوكاو اللي عندي مهرمش، ونهزها مباشره ونحطها في الطاوه عندي هنايا. غير نحطها ونهزها كيف ما شفتوا، وملي كنديرها الطاوه نحاول نقادها من الجوانب. الصراحه هاد الحلوى اخواتي كيعشقوها وليداتي، يعني راه يكونوا كيعشقوها الوليدات كاملين، حيت كتجي بنينه وفيها هذاك المذاق ديال البرتقال. يعني الصراحه كتجي رائعه وكتوجد معنا بسرعه يعني بدون مشاق. بالنسبه للفران، انا سبق لي شعلت الفران. يعني خص الفران يكون سخون باش منين نديروها يعني طيب لينا هاد الحلوى على نار متوسطه، يعني ماشي مرتفعه، متوسطه. غادا نستمر اخواتي على هذا الشكل يعني حتى نسالي. ومن بعد ما ساليت هاد الطاوه غادا نديرها في الفران وندوز باش نشكل طاوه واحده اخرى. الطاوه ديالتي الاولى من بعد ما خرجتها من الفران درت الثانيه، هانتوما كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها. وان شاء الله غادي ندوزو باش تشوفوا الشكل النهائي. والشكل النهائي ديال الحلوه ديالتنا ديال دوز اتاي هو هذا. كتجي رائعه الصراحه، كتجينا هشيشه وبنينه في نفس الوقت. الصراحه الا جربتوها ما بقاش تستغناو عليها نهائيا. غادا نشارك معكم هاد الحبه، تبارك الله يعني كتجي حمراء. هانتوما اخواتي كتجينا على هاد الشكل هذا من الداخل، وهشيشه في نفس الوقت. كنتمنى من الله ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.